نسمع قصيدة يا أثير. نعم يا شهد، حقيقة يعني القصيدة أكيد أنه إذا نقصد بها فراح نقصد الوهابية، وأكيد من إلهم اليد المو نظيفة. مروجي الفتن أكيد. نعم أكيد. غير عراقيين. أكيد طبعا. يا عرب، يا أهل العقل وأهل الدلال، شوفوها قهوتكم خسيسة دلالكم. يا عرب، قوية. يا أهل العقل وأهل الدلال، شوفوها قهوتكم خسيسة دلالكم. بدارهن الغيرة تفتر بالمضيف، وعدنا شيلة أمنا تسوى عقالكم. آل أمية وآلكم نفس الخصال، وجو جدم الشيعة أنتو آلكم. الشيعة سكت الخجل كل هالزمان، هل يحب حيدر تخوف أشكالكم؟ احنا حيدرنا شهم قالع لبابه، ومن نغير بزوده نقلع بالكم. شيعة البحرين تنعد بالإيدين، ورجفتكم خوف شلت حالكم. يحتمي بدرع الجزيرة الما يخاف، هي من هاي ونقيس رجالكم. الوقفة وياكم قصدهم مو شريف، بغضا بشيعة علي حسبالكم. انتو ردتوا الطائفية ومن زمان، ومن زمان الشيعة ذبح ببالكم. بس وحق شارب علي وضلع البتول، دم ولدنا الدفعة تال اجيالكم. فلتكن حربا هلا بجيتك يا موت، الموت ما يرهب زلمنا قبالكم. الله. فلتكن حربا هلا بجيتك يا موت، الموت ما يرهب زلمنا قبالكم. ننزع الشارب على اطراف الحدود، ان كان نخسر معركه ويمثالكم. نشيل بيت الله من آل الحرام، زحمه بيت الله اللي يحرس امثالكم. حتى يم حجاجكم يبدي النزال، احجوها بيكم زود نتعنالكم. عرقة القاع وبكت عين السماء، غيره ما عندكم شرف ما جالكم. ندري ما عندكم لحياكم دليل، كنسة اسم المستحم قبالكم. وعدنا سن اشراف منكم ابرياء، عدنا سن اشراف منكم ابرياء، ما تشرفهم رداء افعالكم. عالجسر تذكار خلال الشريف، وعار تذكار الزمن خلالكم. الله الله، صح لسانك. الله يسلمك. صح لسانك ان شاء الله يا رب.